السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. او مومون ديال الديفلوبمون ديال واحد لابليكاسيون موبيل، فغالبا فانا كنحتاج انني نعطي واحد الميساج بوغ انفورمي لوتيليزاتور على شي حاجه. فهذه لحد الان فكنا كنديروها بتواست، لكن التواست فهو يعني كما لاحظتوا كيمشي دغيا، وممكن فيه لو ريسك ديال ان لوتيليزاتور ممكن انه ما يشوفش هذاك لو ميساج بويسك تيطلع وكيختفي دغيا. فكنحتاج انني نعطي ميساج للوتيليزاتور، وداك الميساج ما كيتسد حتى لوتيليزاتور كيدير اوكي. دونك تنكون متاكد بان لوتيليزاتور راه قرا لو ميساج. وكنبغي بارفوا انني نسول لوتيليزاتور على دي زاكسيون، باغ اكزومبل كيبغي سوبريمي شي حاجه، فكنقول له فوليفو فريمون سوبريمي هاد القضيه هادي. فمحتاج نسول لوتيليزاتور ويعطيني واحد الجواب، فكنعطيه واحد لو ميساج دو كونفيرماسيون اللي فيه وي ولا نو، وكنريكوبيري الاختيار ديالو او لا ثلاثه ديال الاختيارات. كمثال لاحظوا معايا ملي كنكليك على هذا لو بوطون فكيطلع لي واحد لو ميساج فيه واحد هنايا التيتر، فيه لو ميساج اللي بغينا، وفيه اوكي بيان سور اوكي انت اللي كتحكم فيها شنو باغي تكتب، فكيتسد. دونك هذا ميساج ديال بوغ انفورمي لوتيليزاتور على شي حاجه. المثال الاخر اللي عندي في لو بوطون هو ان ميساج دو كونفيرماسيون، فيه نفس لي زانفورماسيون، عندي ليكون لو تيست، ولكن فيه وي ولا نو. دونك الا لوتيليزاتور اختار وي فكندير واحد لو تريتمون، الا اختار شي حاجه نو فكندير تريتمون واحد اخر. فوالا دونك ملي كليكينا قلنا على هذا لو بوطون فعطاتنا جوج ديال الاختيارات، سواء نختار وي سواء نختار نو. في المثال الثالث لاحظوا باني عندي وي وعندي نو وعندي انولي ك تروازيام شوا. الا ما بغيت نختار حتى واحد فيهم كان هنايا واحد لو تريتمون، هنايا تريتمون واحد اخر، لكن انا باغي انولي لوبيراسيون فكنكليكي على انولي باش نسد لو ميساج. دونك هادشي اللي بغينا نشوفو في هاد لا فيديو، فبقاو معايا باش نشوفو الطريقه كيفاش نديرو ان ميساج soit d'affichage soit de confirmation. دونك المثال اللي غادي نستعملوه هو هذا اون سامبل اكتيفيتي فيها واحد لو بوطون وواحد تكست فيو. دونك ملي نكليكي على لو بوطون فغادي نطلع واحد لو ميساج دانفورماسيون ليوتيليزاتور، نعاود نستعملها من جديد باش نشوفوا المثال الاخر ايتترا. دونك عندي هاد لو بوطون فهي مرتبطه بواحد لا بروسيدور سميتو لونسي ميساج اللي كاين في لاكتيفيتي. دونك لونسي ميساج هنايا غادي نديروا الكود كيفاش غادي نافيشي هذاك لو ميساج للوتيليزاتور. دونك باش نافيشي واحد لو ميساج، دونك هذا كيتسمى ان اليرت ديالوج. دونك واحد لو ديالوج اللي غادي ناليرتي به لوتيليزاتور او لا غادي نبوزي عليه واحد لا كيستيون. دونك باش نستعملو فخصني ولا بد نديكلاري واحد لوبجي دو تيب اليرت ديالوج، ماشي اليرت ديالوج وانما بوين بويلدر. دونك بي ماجيسكول. دونك alerte dialogue point builder, donc objet de type alerte dialogue point builder. غنسميه par exemple b égale new alerte dialogue point builder، نفس القضيه. وعنده دي بارامتر، لي بارامتر اللي كنعطيوه هو لو كونتكست. لو كونتكست اللي عندنا دابا هو main to activity point 10. دونك الكونتكست اللي هو لا كلاس اكتويل. من بعد عاد كان بارامتري هاد لوبجي هذا بلي زانفورماسيون اللي انا باغي. لي زانفورماسيون شنو هما الميساج، هما ليكون، التايتل ايتترا، ومع لي بوطون اللي كاينين. الامر بسيط جدا، فقط كندير بي بوين وكنبقى نعطيه في لي بارامتر اللي انا باغي. سيت باغ اكزومبل ميساج وغادي نعطيه لو ميساج اللي باغي نكتب. باغ اكزومبل لو ميساج عندي هو اجو terminé avec succès. دونك باغي نعلمو بان راه لونجسترومون راه الى تيرميني افيك سوكسي. بوين فيرغول ونكمل بنفس الطريقه حتى كنسالي كاع لي بارامتر. بي باغ اكزومبل بوين سيت تايتل ونعطيه التيتر اللي غادي يكون طالع في وسط من اللي غادي يكون طالع في هذاك الاليرت ديالوج اللي غادي نسميه باغ اكزومبل هنايا انجسترومون بوين فيرغول ونكمل بنفس الطريقه. لكن هاد الطريقه شويه معذبه، فانا كنفضل انني نخدم بطريقه واحده اخرى. دونك تنديرو بي بوين سيت ميساج وكنعطيه
الميساج اللي انا باغي ما كنديرش بوين فيرغول، كنرجع وكندير ديريكتومون بوين سيت تايتل، كنعطيه التيتر اللي انا باغي وكنكمل بهذه الطريقه حتى كنسالي كاع لي زانفورماسيون اللي باغي. بيان سور كما قلت لكم ممكن تبقى غادي بي بوين كل حاجه تعطيها بوحديتها، لكن انا كنفضل هذه الطريقه لهذا غادي نسالي نكمل بها. دونك درنا set message set title set par exemple icon، donc غادي نعطيوها l'icon donc désolé point set icon donc arrobas r.drawable donc accept. هذا نفس ليكون اللي انا كنت خدام عليه، دونك ما كنديروش بوين فيرغول، كنكملوا بنفس الطريقه بوين. دونك درنا لو ميساج، درنا التايتل، درنا ليكون. شنو بقى لنا؟ بقى لنا لي بوطون اللي حنا باغيين نديرو. دونك الا كنت باغي ندير بوطون وحده فكندير سيت بوزيتيف بوطون، حيت عندنا بوزيتيف بوطون، عندنا نيجاتيف بوطون، وعندنا نوترال بوطون. شنو الفرق ما بيناتهم؟ الفرق هو في لومبلاسمون فين كيتحطوا. دونك عندنا يس نو وشي حاجه واحده اخرى. بوزيتيف بوطون شنو كنعطيوها في لي بارامتر؟ فكنعطيوها اول حاجه وهو لو تكست اللي بغيتو انا يكون مكتوب تما، بار اكزومبل اوكي، بغيتو يتكتب اوكي. ثاني بارامتر وهو ليفينمون اللي غادي تيكزيكيتا او لو كود اللي غادي تيكزيكيتا ملي نكليكي على هذا لو بوطون. باش كنديرو فكانني كنصاوب واحد الليسنر، دونك نيو اون كليك كما كنديروه اللي هو ديالوج انترفاس بوين اون كليك ليسنر، مفروق على الليسنر اللي كنعرفوا ديال لو بوطون اللي كيكون فيه فيو بوين اون كليك ليسنر. دونك هذا ديالوج انترفاس بوين اون كليك ليسنر، دونك غادي نختارو وغادي يعطيني نفس لومبلاسمون اون كليك اللي غادي نكتب فيه داكشي اللي انا باغي. دونك هنا غادي نكتب لو تريتمون كامل اللي بغيت نكتبو اون فوا لوتيليزاتور يكليكي على اوكي. مثلا غادي نديرو غير واحد توست، ديرو vous avez ولا afficher OK tout court. دونك في هذا المثال اللي بغينا نديرو فقلنا غادي نديرو فقط البوطون وحده. دونك غنرجع من بعد وندير بوين شاو فقط و بوين فيرغول. دونك ملي كنسالي كاع لي بارامتر كندير بوين فيرغول. دونك باش نلونسي هاد لاكتيفيتي فغادي نردها هي اللي فيها الانتنت فلتر. فوالا دونك تلونسات لابليكاسيون، فغنكليكي على لو بوطون فاليدي. لاحظوا باني عطاني ليكون اللي حنا اختارينا انغوجيسترومون كا تيتر و اجو تيرميني افيك سوكسي، هذا لو ميساج. بيان سور لو بوطون اوكي اللي حنا اختارينا غنكليكي على اوكي غيعطيني التواست اللي فيه اوكي. دونك هذا كان المثال الاول كما لاحظتوا في الامر بسيط ماشي شي حاجه اللي هي معقده. فالا بغيت نزيد البوطون الثانيه فغادي نرجع نكمل من بعد هذا البوطون هذه، يعني قبل من بوين شاو فغنرجع بوين و سيت نيجاتيف بوطون كما درت في البوزيتيف بوطون غادي ندير حتى في النيجاتيف بوطون، وغادي ندير لو تكست اللي انا باغي. هاد اوكي غنرجعها بار اكزومبل وي، وهذه غندير فيها نو ونعطيها حتى هي الليسنر ديالها نيو اون كليك ليسنر. فوالا اون افيشي شنو باغي. دونك غادي نديروه في تكست فيو. دونك نديكلاري واحد تكست فيو سميها تكست تي ايكال find view by id r.id.text view. دونك الى ليوتيليزاتور اختار وي فغادي نكتب في هذيك التكست فيو غنكتبوا فيها وي. دونك تكست تي بوين سيت تكست نكتبوا فيها وي. سينو الى ليوتيليزاتور كليكا على نو فغادي نكتبوا في هذيك التكست فيو نو. بيان سور عطينا ايرور هنايا في التكست تاع علاش لان خدامين في وسط من ليسنر فخصها تكون مديكلاريا فينال. دونك هذه راه هضرنا عليها ملي كنا كنديروا الليسنر. دونك درنا بوين سيت نيجاتيف بوطون عطيناها لو تكست درنا لها الليسنر ديالها، ما كنديروش بوين فيرغول حتى كنساليو كنديروا بوين
شاو. دونك غنلونسي لابليكاسيون. دابا ملي كليكي على لو بوطون فالمفروض انه يعطيني ان ميساج اللي فيه واحد نورمالمون كان علينا نبدلو هاد لو تكست. يعني ملي كندير وي ولا نو فانا كنطرح سؤال، يعني غادي يكون طالع لي في لو ميساج سؤال اللي غادي نجاوب عليه بوي ولا نو. دونك كليكي على فاليدي. ولا لاحظوا باني عطاني نفس لي زانفورماسيون، كاينه وي وكاينه نو. الا اختاريت نو فغادي يعطيني في تكست فيو نو. دونك في هذاك لومبلاسمون فين انا افيكتيت لو تكست كيكون لو تريتمون اللي انا بغيت نديرو الى ليوتيليزاتور الى كليكي سور وي ولا سور نو. دونك درنا دو بوطون باش ناجوتي البوطون الثالثه. كما لاحظتوا فيها وي و نو راهم بحال هذه نيجاتيف وهذه بوزيتيف. الفرق اللي كاين ما بيناتهم وهو الفرق ديال لومبلاسمون. دونك وي كتجي هنايا، نو كتجي هنايا. ممكن انني نقلب الترتيب ديالهم، يعني ندير نيجاتيف هي الاولى بوزيتيف هي الثانيه، يعني ما كاينش اشكال. دونك غادي نزيدوا البوطون الثالثه بوين سيت نترال. قلنا نترال بوطون وغنديرو فيها باغ اكزومبل انيلي، و حتى هي نيو اون كليك ليسنر. وغادي نديرو لو تريتمون اللي حنا باغيين في هاد انيلي. دونك غنخليها سون كود فقط غير باش نتيستيو البوطون. فوالا. دونك كليكي على فاليدي. غنلاحظ باني عندي وي وعندي نو وعندي انولي لو بوطون الثالثه اللي انا اجوتيت. دونك الا درت انولي فما غادي يطرا حتى حاجه لان خليتها سون كود. ممكن انني ندير لها حتى هي تكست بوين سيت تكست ونكتب فيها انولي كما درنا في لي بوطون الاخرين. دونك انولي غير فقط تيست باش نعرفوا باني ممكن انني نكتب الكود في كاع لي بوطون اللي عندي تمايا في هذاك الاليرت ديالوغ. فوالا فاليدي انولي. غنلاحظوا باني غتكتب هنايا انولي. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. كما لاحظتوا فهو افيشاج ديال واحد الميساج اللي ما يمكنش ليوتيليزاتور ينيجليجيه، يمكنش ما يشوفوش كيستيون اللي كتحطها فمفروض ان اليوتيليزاتور خصو يجاوب عليها. فكيكون عندك واحد الجواب يعني مضبوط من عند اليوتيليزاتور. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. نتسناو الفيديو القادم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.